هما العناصر دخلوا، هما العناصر دخلوا. صافي كلشي مابقاش اللعب. هما دخلوا دابا العناصر، كلشي قوات مساعده، الدرك الملكي، كلشي دخل. هما دخلوا لهم، راه شوفوا هنا الديور ديالهم، شوفوا العشاش كيفاش كانوا دايرين العشاش. هانتوما شوفوا العشاش دابا راه ناضوا. هادشي راه بمحمديه بعين حروده، المحمدية عين حروده. صافي راه ناضوا ليهم، راه كاين اللي منهم بدا كيهرب، كاين اللي منهم بدا كيهرب. هادشي بالمحمديه بعد ما ناض مجزار، قتلوا صفا صاحبهم، قتلوا واحد خرجوا ليه مصارنو، وواحد في نفس الوقت قطعوا له الذراع ديالو. فراه هادشي كارثي، الله يحضر السلامه. هما بداو كيغادروا المكان، هما بداو كيغادروا المكان، هما بداو كيغادروا المكان، هما بداو كيغادروا المكان. شافوا هما هازين حوايجهم وغادي بداو كيغادروا المكان. بداو على فكرة هاد التدخل راه سلمي، غير باش نحطكم في الصورة، تدخل سلمي وليس تدخل عنيف. راه بغاو غير يحيدوهم من هاد المكان، ما يديروش التجمهر والتجمع، لان هادشي كيولد التجمع والتجمهر كيولد مشاكل. شاهدوا معنا راه ولا حتى ولا بابا بابا، ما نعرف دابا كيفاش داروا هادشي، كيفاش داروا هادشي ما فهمتش. شوف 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 بابا بابا بابا، شوف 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 واه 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 واه، تهضروا بحال كانوا محاربين. شوف كيفاش دايرين هنايا بابا بابا بابا. هنا راه كيوقعوا كوارث، ولكن ما بقاش اللعب. التدخل راه سلمي وليس عنيف، باش نكون معكم صريح، التدخل سلمي وليس عنيف. هما ما كيضربوا حتى شي واحد، حتى واحد ما كيضربوه ولا كيقيسوه، كيقولوا له هز حوايجك وحيد من هنايا. غير اللي ما غاديش يمتثل ولا غيبغي يبادلهم بشي حاجة هما اللي غادي. اما تدخل سلمي كيقول لهم حيدوا، سيروا كريو في اطار قانوني ولا ديروا شي امور في اطار قانوني، لان البلاد الحمد لله راه دايرة معاهم مزيان، كما غادي نقول بلادنا الحبيبة راه دايرة معاهم مزيان وكي في اطار قانوني وكذا. لا كانوا انسان مسالم وباغي يعيش بالسلام وباغي يخدم وباغي يكون ذاته، فراه يعيش بالسلم والسلام وامن والامان. كيفاش غيبقى يهدد الاستقرار ديال البلاد وغيبقى يدير فوضى ولا هذه، فهذا الشيء بطبيعة الحال سبع مستحيلات ما عمره ما غيكون في بلادنا ان شاء الله. لهذا علاش تجندوا المسؤولين كو السيد الباشا والقياد وكذلك المسؤولين في الدرك الملكي، كلشي دابا راه تجندوا لهم، راهم دخلوا، ما بقاش اللعب دابا صافي. ولكن هذا الشيء كما كنقول لكم تدخل سلمي وما فيهش عنف، سلمي وما فيهش عنف. بقاو معنا. باش يحيدوا من لان كثروا باقي يحس. كيف ما كنقول لكم راه تدخل سلمي، راه اللي كيمتثل وكيسمع، اللي كيمتثل وكيجمع حوايجو وكيمشي بشكل مسالم راه كيمشي، راه ما كاين لا عنف ضدهم لا حتى شي حاجة، راه ما كاينش شي عملية ديال التعنيف ولا شي حاجة. اللي كيمتثل وكيسمع وكيمشي راه كيمشي، ولكن اللي كيبقى اللي ما يمتثلش ولا كيبغي يدير شي حاجة. اذا ها هما واخا ال renfort باش تعرفوا انهم ما كيخافوش بعض المرات وكيبغوا. ها انتم واخا الامن واخا ما كيتسوقوش، بشوية غادي كيتسوقوش، ولكن حتى الامن ديالنا ما كيوجه يعطيك الانذار الاول الانذار الثاني، ما كيتهاجمش عليك، ما غيقيسكش، ما غيضربكش عليك، كنتي كتمتثل. الا بغيتي تتهاجم ولا بغيتي دير شي رد اللي هو غير اخلاقي. قال لنا غادي نمشي.